تخيل تصحى من النوم تلاقي نفسك محبوس بين عالمين، اصوات غريبة، كائنات ملهاش وصف ولا حتى عمرك سمعت عنها، شايف ناس مفيش اي حد غيرك شايفهم او سامعهم، الناس كلها شايفاك مجرد مجنون بيكلم نفسه، وحظك المنيل رماك مع شخص كارثة بمعنى الكلمة، بطل عرة وفاكر نفسه سيد الابطال كلهم، محتاجه انه يساعدك وهو اساسا مش عارف يساعد نفسه، لكن في نص الطريق تكتشف ان كل ده مجرد فيلم كبير، وان البطل ده فعلا واحد من الابطال اللي ساب علامة في التاريخ، وبعد ما ربنا هداه وبعد عن الشقاوة والمشاكل اجبروه انه يرجع الطريق ده تاني ويوريهم وشه الحقيقي. فعايزك تجهز قعدتك الجميلة عشان تستمتع بقصة خرافية بمعنى الكلمة، ويلا بينا عشان نبدأ قصة الانمي بتاعنا. ادام دفعتي وتمنيتي ياتو هيحقق لك امنيتك، لكن تومو خايفة وبتقوله انا حاسة ان الاياكاشي ده اكبر من الطبيعي، لكن ياتو ما بيخافش من حاجة وقال لها طول ما احنا مع بعض هنقدر على اي حاجة. وفي ثواني كان نازل دب على دماغ الوحش، مراوغات سريعة بمهارة مش طبيعية وحواف السلاح جاهزة دايما للتدمير، وفي لمح البصر كان الوحش مجرد اشلاء واتبخرت بين ابعاد الكون. لكن بعد الانتصار الجبار ده تومو قالت له انا خلاص اكتفيت، فقال لها ازاي تقولي البطل الابعاد الكونية الكلام ده، هو انت فاكرانا مخطوبين؟ فبتقول له اني خلاص ما بقتش طايقة اكون سلاحك السحري اكتر من كده، بطل ايه وابعاد كونية ايه بس، ده انت حتة عيل مشرد ما عندكش حتى بيت نتخمت فيه. فقال لها خلاص انت هتذليني يعني، وفعلا فك الترابط اللي بينهم وقال لها كل واحد فينا من طريق، وسابته ومشيت وقالت له سلام يا ابن العبيطة. اما هو فخلاص هينفجر من العصبية، ولما راح يقعد مع نفسه قعد يقول ازاي سلاح السحري يتخلى عني بالشكل القذر ده، انا ذنبي ان الفلوس اللي معايا ما تكفيش اني ابني قصر يليق ببطل زيي، وان بعد الاعلان اللي عملته ده لازم الاقي سلاح سحري عشان اعرف اشتغل واجمع لي قرشين ابني بيهم قصر يليق بيا. وفجأة جاله اتصال وفرح على الاخر ان جاله شغل والدنيا هتبدأ تلعب معاه، وفعلا جاله مهمة انه يدور على اويه المفقود، وبيكون في شوية بنات واقفين قدام صورة قطة مفقودة اسمها اويه، والواد بعد ما عمل فيها 10 ابطال في بعض طلع مطلوب منه يدور على قطة، وبقى ماشي في الشوارع عمال ينادي عليها في كل مكان. اما واحدة من البنات دي صحابها ماسكينها تريقة بسبب انها طلعت بتحب تتفرج على الفنون القتالية، والبنت عمالة تقول لهم مش بايدي اني بحبها، هو انا لازم احب كل حاجة البنات بيحبوها يعني. وفي الوقت ده عدى من جنبها ياتو، واللحظة اللي لمحوا فيها بعض كانت بداية قصة اكبر بكتير. لكن في نفس الوقت ياتو شاف اويه في نص الطريق وفجأة طلع يجري عليها عشان يلحقها قبل ما تداس، وفي اخر لحظة البنت لحقته قبل ما الاتوبيس يخبطه واتخبطت هي، واصحابها بيصرخوا الناحية التانية وفاكرين البنت ماتت. بس الغريب بجد ان في نفس الوقت اللي البنت مخبوطة فيه وفاقدة الوعي كانت هي نفسها بتهزق ياتو عشان نط في نص الطريق فجأة، وكانت روحها انفصلت عن جسمها وبقت عايشة براه، وبقت بتتفرج على اصحابها وهم عمالين يندهوا عليها وجسمها مرمي على الارض وفاقدة الوعي. وفجأة كل اللي بقت سامعاه حد عمال يقول لها اصحي يا هيوري، وفتحت عينيها ولقت كل اهلها واقفين وكانوا قلقانين جدا، ولحسن حظها ان ابوها كان دكتور وصاحب المستشفى كمان، ولما فحصها اول ما فاقت قال لهم ان بنتي زي الفل وما فيهاش اي حاجة. ولما بيقول لها ان الاتوبيس خبطت استغربت لان هي فاكرة ان ده ما حصلش اساسا، فبتسألهم عن الواد اللي اتخبط معاها، لكن بيتعاملوا معاها انها بتهلوس وبيقولوا لها ان مفيش حد كان معاكي اساسا. وفي نفس اليوم بالليل بتبدأ الحكاية فعليا، حاجات غريبة بتبدأ تظهر في المستشفى وبتقوم مفزوعة على اصوات مش عارفة مصدرها، لكن الاكيد انها جوه دماغها. ومع اكتمال دورة عقارب الساعة ياتو بيظهر والبنت بتكون هتموت من الرعب، وبتقول له انا كنت متأكدة اني شفتك الصبح. فقال لها ان ده غريب وانك تقريبا البشري الوحيد اللي يقدر يشوفني ويبقى عايز ينقذني كمان. فبتقول له بشري؟ بيقول لها صحيح، ما انا نسيت اعرفك بنفسي، انا بطل الابعاد الكونيه وممكن تقولي لي ياتو عادي. فلقى البنت بتكلم الشرطه وحساه حرامي تقريبا، فقال لها الله يخرب بيت امك هتودينا في داهيه. ففضل يحاول يقنعها وقال لها اكيد ما سمعتيش عني، وانا فعلا مش مشهور دلوقتي لكن قدام هبقى اشهر بطل وسط الابطال كلهم. والواد باين عليه اعبط من العبط بمعنى الكلمه، ولما بيسالها عن اسمها بتقول له ان اسمي هيوري. فبيقول لها ماشي يا ست هيوري، انا كده اطمنت عليكي وبقينا متعادلين، وسابها وفتح الشباك ونط منه. لكن في الوقت ده هيوري حست بدوخة مش طبيعية وفقدت وعيها، ولما خرجت من المستشفى ورجعت المدرسة قابلوها اصحابها ايمي وياما وقالوا لها الحمد لله انك بخير، كنا فاكرينك متي. وفجأة حصل معاها نفس الدوخة الغريبة دي تاني، لكن صحابها لحقوها وقوموها. حتى في وسط الامتحان بتاعها بقت كل شوية تحس الدوخة دي فجأة وما بقتش فاهمة اللي بيحصل بالظبط، لكن متأكدة ان في حاجة مش طبيعية وده مش مجرد تعب عادي. ولما بتروح مع اصحابها تقف تاني عند نفس صورة القطة
المفقودة بتتأكد في الوقت ده ان كل اللي حصل ده حقيقي وان الواد ده موجود فعلا، وبتقرر انها تبدأ تدور على القطة دي عشان تلاقيها وساعتها تقدر توصل للواد ده. وبتفضل تدور على القطة في كل مكان لحد ما بتحس بنفس الدوخة دي تاني، فكان عمال يدور على القطة هو كمان، وفعلا لقاها بعد تدوير كتير، لكن كأن القطة كانت خايفة من حاجة وطلعت تجري تستخبى في ياتو. وفجأة بتظهر كائنات غريبة وكأنها من عالم تاني بتهاجمه من كل مكان، لكن من غير سلاحه السحري مش هيقدر يتصرف، واخد قويه وفتح على الرابع وموقفش. وفجأة وصل أرض فاضية كبيرة وكان فاكر إنه خلاص بقى في أمان، لكن اللي كان مستنيه أنيل بكتير. كائن شبه الضفدع وشكله أغرب من أي حاجة في الدنيا، وبدأت الهجمات بينهم بقوة مش طبيعية. وقبل ما الوحش يخلص عليه هيوري جت ولحقته للمرة التانية، ولما حاولت تهرب بيه ما قدرتش، وفعلا الوحش قدر يمسكها. وفي الوقت ده افتكرت الحركة اللي المصارع عملها، وفعلا هوب رجل ملهاش حل في وش الوحش جابت أجل أمه. لكن الوحش فاق تاني وكان ناولهم على نية سودا، بس ياتو أخيرا عمل حاجة في حياته دي ليها لازمة وخدها وهربوا لحد ما الدنيا هديت على الآخر. فالبنت بتقوم وبتقول له انت بقى يا تفهمني انت مين يا هكسر عظمك. قال لها طب والنبي ما تشوحي لي بديلك وانت بتكلميني. فالبنت اتفزعت لما شافت ان طلع لها ديل. قال لها امال لو وريتك جسمك اللي مرمي هناك هتعملي ايه؟ البنت ما بقتش فاهمه اي حاجه، وفجاه فقدت وعيها ورجعت لجسمها وكانها نايمه. والواد اللي كان قاعد مستني القطه بتاعته شبه فقد الامل لحد ما الباب خبط وفتح لقى القطه قدامه، وفرح ان البطل ياتو قدر انه يجيبها فعلا. اما ياتو فبقى شايل البنت على قفاه ومش عارف يوديها فين، ولما فاقت كانت مفزوعه وقعدت تدور على ديلها وكانها اتجننت بالظبط، وقالت له ارجوك فهمني اللي بيحصل، انا مش فاهمه انا مالي بالظبط. قال لها بصي تقريبا كده انت محشوره بين الاكوان. فالبنت مش فاهمه اي حاجه. قال لها ان بعد الحادثه اللي حصلت لك يعتبر بقيتي نص عايشه ونص ميته، وان جسمك وروحك انفصلوا بين الاكوان المتوازيه، ونصك بقى بشري عادي والنص التاني اياكاشي. فالبنت قالت له وحياه ابويا وامي ما فاهمه اي حاجه، بس ارجوك انا مش عايز افضل كده. قال لها وعلى كده بقى هتدفعي كام؟ قالت له ده انت بطل قذر بصحيح، عايز تاخد مني فلوس عشان تساعدني؟ قال لها هو بقى في حاجه ببلاش اليومين دول، اديني 5 ين وانا هظبط لك الدنيا على الاخر. قالت له بس كده؟ خد فلوسك يا عم وطلعني من الهبل ده. وتاني يوم بتصحى من نومها على صوت المدرسة اللي عمالة تصحي فيها وهي ولا هنا. ولما بيجي وقت الحصة الرياضية بتاعتهم بتدخل أوضة تغيير الملابس وبتكون دايخة كالعادة، وفجأة بتشوف كائن من الأياشاكي وبتتأكد ساعتها إن محدش غيرها شايفه، وبينتهي بيها الوضع نايمة على الأرض وهي بره جسمها. ولما أصحابها بياخدوا جسمها عشان يروحوه بتقرر إنها تجرب تستمتع بالحياة وهي محدش شايفها، وبتفضل تجري وتلعب لحد ما بتشوف حاجات مرعبة لأقصى درجة وأحجامها مش طبيعية. فبتفتكر كلام ياتو ليها وإن الأياكاشي موجودة في كل مكان في العالم، وإنه بكل الأشكال والأحجام اللي ممكن تتخيليها، وإن إحنا والأطفال والحيوانات بس اللي قادرين نشوفهم. وفعلا اتأكدت من كل كلمة قالها، ولما فاقت قررت إنها تتصل بيه وتهزق اللي جابوه. أنت مش يا عرة الأبطال قلت لي انك هتساعدني اتحسن؟ قال لا يا ستي ما انا قلت لك اني بحاول، ما توجعيش دماغي بقى. فقالت له اني اصلا حاسه انك هتطلع مجرد نصاب في الاخر. ففي لمح البصر ظهر لها من العدم وقال لها بذمتك مش الحركات دي حركات ابطال ولا انا بقول اي كلام دلوقتي؟ وطبعا الناس اللي ماشيه شايفينها مجنونه عشان واقفه بتكلم نفسها، فاتاكدت ان محدش شايفه غيرها تقريبا، وبقت نايمه على نفسها في الارض وطلعت من جسمها للمره المليون تقريبا، وبقت عماله تصحي نفسها لكن نفسها مش راضيه تصحى. وانا خلاص دماغي لفت وهنام جنبها لو ياتو ما خلصهاش من اللي هي فيه ده. وفجأة ياتو بيقول لها خدي بالك عشان هيجولك كلهم، وان في الوقت ده هيستهلكوا روحك وهتكوني ملك الاياكاشي وهيجبروكي تتعدي الحدود اللي ما ينفعش تتعديها وهتخسري نفسك. قالت له ادام انت عارف العبط ده كله انجز وصلح جسمي اللي باظ. قال لا شكلي هضحك عليكي واكمل تجميع الفلوس اللي هبني بيها القصر بتاعي وابقى اشهر بطل في العالم ويبقى حواليا كل اللي نفسي فيه وعايش احلى عيشه كمان. قالت له والله حلو الكلام ده، ربنا يرزقك يا سيدي، بس اخلص وحل لي المشكله دي. قال لها خلاص استني عليا شويه واكون شفت هعمل معاكي ايه، وبالمره اكون لقيت سلاح سحري الاول. فبتقول له ايه السلاح السحري ده كمان؟ قال لها ده شخص بيكون مع البطل اللي زيي بيتحول لسلاح بيساعده في القتال. قالت له ما باين طبعا على قدراتك انك معكش سلاح، اما صحيح الملاف السعد زي ما بيقولوا. المهم انها لما سالته عن السلاح بتاعه قال لها انه والله كان معايا واحد زي الفل بس تقدري تقولي كده انه استقال. والبنت بقت مصدومه من اللي بتسمعه ومش فاهمه اي حاجه. وفجاه جاله اتصال من حد عايز مساعده واتبخر بسرعه، والبنت خلاص بتفقد عقلها بالتدريج، لكن بتقول لنفسها
ان مفيش اي حل قدامها غير انها تعتمد على المختل ده. وفجأة بيجي في دماغها فكرة من البطل المفضل ليها، وبتقرر انها هتدور ليه على سلاح سحري عشان يخلص ويحل لها مشكلتها. وبتفضل تكلم اي اياكاشي تشوفه وتعرض عليه انه يكون سلاح سحري، لكن مفيش اي فايدة لحد ما بتشوف عاصفة وبتعرف ان في ارواح كتير هناك، فبتقرر تروح. اما ياتو عم الابطال كلهم تقريبا المساعدة اللي اتطلبت منه كان انه يشتغل في السباكة. راح وشرب شاي وعمل اللي عليه كله، واتقال له الله ينور يا هندسة كمان. لكن لما مشي بالرغم انه خد ال5 ين اللي طلبها فضل متضايق، لانه عارف انه بطل عنده قدرات اعلى من الطبيعي، وانه موجود عشان يحارب ويقاتل مش عشان العبط ده. ولما وصل مكان هادي قرر انه يهدي اعصابه ودماغه ويريح شويه. وقبل ما عينه تغمض هيوري اتصلت بيه وقالت له اني لقيت لك سلاح سحري يليق بيك. وفي لمح البصر كان قدامها. واول ما وصل قالت له ايه رايك في المفاجاه دي؟ قال لها اجري الله يخرب بيت امك، سلاح سحري ايه وقرف ايه ده هيكسر دماغ ابونا دلوقتي. قالت له يا عم مين قال لك كده؟ انا بقول لك انه كيوت. قال لها انت مش شايفه منظر امه عامل ازاي؟ فقالت له ده انت شكلك طلعت سطحي وقذر وبتحكم بالمظاهر وبس. وفجاه بدا الوحش يهجم عليهم، لكن بنت اللعيبه فلتت منه بمهاره مرعبه. وقبل ما الوحش يبلعها ياتو بيلحقها وبيكملوا جري. ولما بيستخبوا من الوحش ايد ياتو بتكون اتصابت ولازم تتطهر بسرعه، بس للاسف ما لحقوش يعملوا حاجه. الكيوت وصل وحالف يخلص عليهم هما الاتنين، فكملوا جري لحد ما ياتو لمح حاجة وقفته، واخيرا لقى سلاح سحري يقدر يستخدمه بعد كل ده. واول ما قدر انه يفلت من الوحش وصل اخيرا للسلاح اللي فضلوا يدوروا عليه قد كده، وبدأ يشكل تعويذ الترابط بينه وبين السلاح السحري، وقدر انه يربطه معاه. وهيوري بقت واقفة ومش فاهمة حاجة ومستغربة اللي بيحصل. واخيرا ظهر السلاح السحري الفتاك، سيف خاضع لاوامر ياتو بقوة ملهاش مثيل. وفجأة الوحش بلع ياتو، وهيوري بقت مرعوبة عليه وافتكرت انه مات، لكن لسه بدري. الوحش بدأ يتضخم، وبمهارة عالية من ياتو قدر يخلص عليه من غير أي مجهود. أما هيوري فمبهورة بقوته بشكل مش طبيعي، ولما رجعت لجسمها طلعت تجري عليه وكان عمال يطهر في الجرح بتاعه. وقالت له انها كويس انها جت على قد كده. قال لها يا ستي كل حاجة تمام، اهم حاجة اننا قدرنا نوصل للسلاح السحري ده في الوقت المناسب. وقالت له الصراحة شكله وقوته فوق ما توقعت. فقال لها اني سميته يوكي، وفي الوقت ده بيستدعيه في صورة البشر الطبيعيين. وبتكون البنت مش مصدقة ان ده ممكن يحصل اساسا. ولما بيظهر بيكون مجرد عيل صغير هيموت من البرد، لكن بيقرف من الجاكيت بتاع ياتو. ولحسن حظه ان هيوري نضيفة، وشكل كده البطل بتاعنا هيقدر يحقق هدفه بحقه حقيقي. اما يوكي بالرغم من ان اليوم خلص، لكن خناقاته على اللبس المعفن مستمرة مش بتقف. وتاني يوم بيجي وقت الغدا والواد بيكون ميت من الجوع، لكن منظر الغدا لوحده كفيل يخليه يبطل ياكل طول حياته. فياتو اتعصب عليه وقال له انت نسيت نفسك ياض ولا ايه؟ ولا عشان بقى عندك اسم وليك لازمة؟ انت في الاول وفي الاخر سلاحي السحري، واوامري كلها المفروض تتنفذ. يلا اتجر وقوم اعمل لي كوباية شاي عشان عصبتني. فيوكي قال له ده احنا حتى البراد اللي هنعمل فيه الشاي مش عندنا، وان الابطال اللي بتقول انك واحد منهم مش بيعيشوا القرف اللي احنا عايشينه ده. يعني بذمتك انت عمرك شفت بطل بيعمل اعلانات في الشوارع؟ فياتو قال له انت تفهم ايه؟ انت الاعلانات دي عشان الشغل مريح اليومين دول مش اكتر. وبعدها راحوا كلهم عشان ياكلوا مع هيوري. وطبعا الغريب بالنسبه ليهم ان الناس طلعت بتشوفهم عادي. فياتو قال لها اننا بنظهر عادي لكن مش دايما يعني، وكل ده كوم، وكمية الأكل اللي كالوها كوم تاني خالص. العيال ولا كأنها شافت أكل من سنين، أو بمعنى أصح هما ما شافوش أكل فعلا. وبعد ما هيوري عزمتهم على الأكل يوكي شكرها وكان شكله ابن ناس على الآخر. أما المفضوح التاني ده مفيش منه 2 في العالم كله. وهيوري لما بتسأل يوكي عن إحساسه قبل ما يبقى سلاح سحري بيقول لها إنه مش فاكر أي حاجة من الوقت اللي قبل ده، وأول حاجة فاكرها هو تغيره لسلاح في إيد ياتو. ولما ياتو بيخرج بيحس إن في مشاعر من ناحية يوكي لهيوري. فقال له نسيت اقول لك صحيح، بما انك سلاح السحري فاي حاجة بتحس بيها او بتفكر فيها بعرفها. وفجأة تليفونه بيرن كالعادة وبيقول ليوكي يلا بينا عشان جالنا شغل. وغني عن التعريف حالة النوم المفاجأة اللي هتفضل معانا العمر كله دي كمان. ولما راحوا المكان اللي مطلوب فيه المهمة كان مكان غريب جدا، وبدأ يظهر حواليهم وسط الضباب أشخاص غريبة، وشكل الموضوع ما يطمنش، أو كان ما يطمنش قوي يعني، لحد ما ظهر الراجل اللي شبه كنتاكي ده وطلعوا يعرفوه لأنه بطل من الأبطال المشهورين في العالم ده، بس غلبان حبتين وطيب. البطل تنجن حبيب الملايين، أطيب بطل في العالم كله. والعيال كانوا مصدومين إنهم فعلا واقفين قدام تنجن مش العرة اللي معانا ده. فتنجن قال لي
يوكي ان شكلك لسه سلاح سحر جديد، وان مش صح انك تنحني البطل تاني طول ما البطل بتاعك موجود. وبدأت كل الاسلحة بتاعت تنجن تعرف نفسها، فالواد ياتو اتعصب وحس انه قليل جدا بالنسبة للبطل ده، فقال له انجز بقى يا عم تنجن وقول لي عايز من امي ايه. قال له انت عارف ان الابطال اللي زيي مشغولة اغلب الوقت، واني عايزك تهتم بشوية من الاياكاشي بدالي عشان اركز انا في حاجات اهم، او ممكن كمان تنضم لمجموعة تنمان الخاصة بيا. والراجل فضل يستفز فيه ويعايره بقلة الفلوس اللي معاه. ومش بس كده، ده كمان طلع خد السلاح القديم بتاعه تومو، ولما اظهرها له الواد كان هيتجلط، والعيال كانوا فاكرينها هتحكي عن بطولاته اللي ملهاش عدد زمان، لكن الاحباط كان الطريق الوحيد ليهم بسبب الفاشل بتاعنا. وفي وسط الخناقه دي هيوري راحت لتنجن وسالته عن الاياكاشي، فقال لها اننا بنتخلص منهم لانهم سبب الاضطراب في العالم، لكن خدي مني نصيحه ان ادام لسه فيكي جزء بشري حافظي عليه وما تتدخليش في الحاجات دي. وفعلا رحله ياتو في الشغل مع تنجن بدات، وكمان اداله تومو عشان تساعده في المهمة دي. ولما وصلوا تومو قالت لهم ان المكان ده فيه مشكلة كبيرة، وان الاياكاشي اللي هنا فيها طاقة يأس كبيرة جدا، وانها اتحكمت في ناس كتير وكانت نهايتهم فظيعة بمعنى الكلمة، واننا لازم نحاول نقضي على كل الاياكاشي اللي هنا عشان نحافظ على حياة الناس دي. لكن طبعا البطل بتاعنا المتخلف قال لهم حياة ايه بس، وان خلاص اللي ناوي يعمل ده ما ينفعش يبقى سلاح سحري فملهوش لازمة، لانه ادام فكر في ده يبقى الاياكاشي مستحوذ عليه. وده خلى هيوري تتعصب عليه وبتقوله انك فاشل وعديم الفايدة، وقررت انها تروح تنقذ الناس بنفسها. وفعلا بقت بتحارب اي اياكاشي يقرب من بشري ويحاول يحتل تفكيره. وفجأة ظهر ليها عدد مش طبيعي من الاياكاشي، وقرروا انهم ياخدوها ويرموها تحت القطر عشان يخلصوا عليها. لكن في الوقت المناسب ياتو وصل ولحقها قبل ما تبقى اشلاء تحت القطر، وقال لها اجهزي عشان شغلنا الحقيقي هيبدا من دلوقتي، لان ظهر اياكاشي كبير في نص الطريق، وهدفه الاول والاخير اقناع الواد المحبط اللي واقف انه ياخد الخطوه ويخسر كل حاجه. وقبل ما الواد ياخد القرار بلحظه واحده بس، روح البطل ظهرت اخيرا، وقوه السيف الجباره جاهزه لاي عدو هيواجهها. وهجمه واحده بس كانت كفيله تلحق روح بريئه من سيطره الافكار السوداويه عليها. وتقريبا دي اول مره تومو تشكر فيها ياتو في حياتهم كلها سوا. وبعدها هيوري بتروح لياتو وبتقول له غريبة انك ساعدتهم بعد ما قلت انهم ما يستاهلوش ده. قال لها ان مش دي الفكرة، وان كل اللي بيضايقني انهم بيضحوا بحياتهم اللي ممكن يبقى شخص تاني بيتمنى يرجع لها لو يوم واحد. وفجأة هيوري اول ما سمعت الكلام ده بدأت تعيط، فياتو بيقول لها مالك، لكن هيوري قالت له يا عم مفيش حاجة، دول شوية تراب بس ودخلوا في عيني وراحوا لحالهم. وبعد اليوم الطويل ده خلاص اخيرا جه وقت الراحة. وياتو بيقول ليوكي اني فخور بيكو ومبسوط من اللي انت عملته، لكن شكل الحكايات هتزيد واللي جاي اكتر بكتير من اللي فات. اما النوم بعد تعب اليوم ده بيعمل عمايل ملهاش حل. ياتو عايش الحياة اللي بيحلم بيها اخيرا، اماكن حلوة وخروجات وسهرات وعربيات ملهاش حدود، وكل اللي نفسه فيه بيلاقيه. لكن لكل حلم نهاية، والمعفن هيفضل معفن يا عم ياتو. وتاني يوم هيوري جابت لهم اكل وبتقول له على الله يتمر في امك وتحلل لي المشكلة بتاعتي. الله اخلص اكل بس ونشوف الموضوع ده. اما يوكي قايم قرفان وبيقول له الله يخرب بيت اللي ينام جنبك، ده انت ما بطلتش كلام وانت نايم وقرفتني طول الليل، واعتقد ان كل اللي انت كنت بتقوله وانت نايم ده مش هيتحقق منه اي حاجة اساسا. وقام في مشهد درامي كله حماس وغموض، وقال لهم اني هثبت لكم اني هقدر اعمل ده. لكن العبيط عبيط، وقال لهم لاني قابلت ست عجوزة في المدينة وادتني الحاجات دي كلها وقالت لي انها هتحقق لي احلامي. والعيال خلاص جابت اخرها من البطل المهزأ ده، وقاموا كسروا له الحاجات المتخلفة اللي اتضحك عليه بيها دي. وهيوري قالت له مش ناوي تكبر وتشتغل بقى؟ قال لها ما على ايدك الدنيا عاملة ازاي ومفيش شغل خالص. فقالت له حاول تتصرف، لو مش عشانك فعشان يوكي الغلبان ده اللي بقى مربوط بيك. فقام وقال لها طب ارجعي في جسمك تاني عشان عايز اخدك تقابلي حد. وفعلا بياخدهم مكان غريب وبيكون بيدور على حد اسمه كوفكو. ولما فضل يدور عليها فعلا ظهرت بنت جريت عليه وحضنته، وكانت الصدمة الاكبر لما قال لهم ان دي حبيبته. والعيال ما بقتش مصدقة اللي عينيهم بتشوفه، وقعد يشكي لها حاله والدنيا والشغل والنيلة. فالبنت طلعت له كل الفلوس اللي معاها وقالت له خد دول وما تزعلش نفسك ابدا. وفجأة طلع واحد قد البغل كل ياتو علقة عمره ما هينساها ابدا. والعيال بقوا مش عارفين المصيبة اللي معاهم ده بطل ولا مجنون ولا ايه بالظبط. فالراجل قال لهم ان سلاح كوفكو السحري وبكل فخر اسمي كوكو. وانا الصراحة ما بقتش فاهم العالم ده ماشي بالعكس ولا ايه بالظبط، ده كله اسمه كوكو امال انا يبقى اسمي ايه؟ ولما قعدوا يتكلموا
عرفوا ان كوفكو بطلة من الابطال المشهورين جدا، لكن شكلها ما يبينش ده تماما، وفضلوا قاعدين يتكلموا في كمية حاجات ملهاش اي لازمة. وكل اللي اتأكدت منه في النقاش ده ان كوكو عصبي جدا، لكن احنا معانا بطل الابطال كلهم، وقال لهم محدش يخاف منه، ده حتى اسمه كوكو، وكان مصيره رجل وصلته مكان ما جه تقريبا. اما كوفكو دي طلعت بطل اعبط مليون مرة من ياتو. ولكن وسط الكلام العبثي اللي ملهوش نهاية في الأوضة دي، كوفكو قالت ليوكي شكلك لسه ما اتعودتش على ياتو، لكن عايزاك تاخد بالك لان شكل ياتو مختلف تماما عن قدراته. ولما استغربوا ما لحقوش يسمعوا التفسير حتى، لان ياتو جالهم جري وخد يوكي عشان الطلب منه مهمه. ولما مشيوا كوكو كان مستغرب سبب ان ياتو جاب الاتنين دول هنا، لكن اللي بدات احسه بطل ده فعلا وراه حاجات اكبر من شكله. المهم بقى ان كلهم وصلوا مكان المهمه، والواد كان خلاص بيودع اهله ومش عايز يعيش يوم واحد كمان. مش بس كده، ده المتخلف بتاعنا هو كمان بيزقه من فوق بالغلط، والواد بقى نازل بسرعة الصاروخ من فوق. لكن ياتو ما ترددش ثانية واحدة ونزل وراه، وكل اللي كان في دماغه انه عايز يعرف منه السبب اللي خلاه يعمل كده. وحرفيا ده نقدر نقول عليه فن اختيار الاوقات. والتاني قال له لا ده انا احكي لك بقى، وان في يوم كنت ماشي في المدينة زي اي حد، وقابلت بنت شبه البنت دي كده قاعدة بتعيط، وكل اللي كان في دماغي اني كنت عايز اساعدها، واكتشفت انها عايشة حياة صعبة، فقررت اني اخرجها واخليها تغير جو شوية. وفعلا بدأت الحكاية من هنا، وبقينا اصحاب وبنروح في كل مكان مع بعض وعايشين حياة لطيفة لحد ما بقينا بنحب بعض. وفي يوم قررنا اننا هنسافر سوا، ولكن لما سافرنا كان بيحصل حاجة غريبة جدا، واننا كل ما نخرج في مكان بيحصل فيه مصيبة، وحتى شغلي بقى زي الزفت، وفضل مستوايا في الشغل يقل لحد ما فلست تماما. لكن كنت مبسوط اني معاها لحد ما فجأة اختفت من حياتي. فقال له وريني صورتها كده، وطبعا طلعت اكتر واحدة منحوسة عرفها ياتو في حياته كلها، وهي كوفكو. فياتو قال له نصيحة مني ابعد عنها وحياتك هتبقى احسن بكتير، خاصة انك مش هتبقى حابب تتضرب من كوكو. لكن الواد مصمم انه يفضل معاها، وخلاص بيقربوا من الارض والوضع بقى خطر. لكن كل اللي ناقص انهم يقطعوا الرابط بينه وبينها. وفعلا يوكي جه دوره، والسلاح السحري ظهر وقدروا انه يفصل الرابط اللي بينهم، وبينزل الواد على الارض بسلام. وبعدها التلاتة راحوا لكوفكو عشان يهزقوها، فقالت لهم وانا مال امي، الواد كان لازق فيا وانا ما عنديش مانع الصراحة من شوية خروج ولعب وهزار. فكوكو بعد ما اتعصب شوية كالعادة قعد وقال لي يوكي ما انت طلعت جامد اهو، وان القدرة على قطع الروابط بين شخصين دي محتاجة خبرة كبيرة من السلاح السحري. وفضلوا قاعدين سوا لحد ما جه وقت انهم يمشوا. وطبعا ياتو ما بيسيبش حقه، وخد ال5 ين اللي وجع دماغنا بيهم. فقبل ما هيوري تمشي طلبت من كوفكو انها تسألها سؤال، وسألتها عن الكلام اللي قالته عن ياتو ده حقيقة ولا هزار. قالت لها اكيد حقيقة، لاني اول ما عرفت ياتو عرفت انه زمان قتل سلاح سحري، وانه كمان بطل حربي في الابعاد الكونيه، فالاكيد انه قتل ملايين الاشخاص على مدار حياته. فكوكو قال لها ما تنيليش صوره الواد قدامها يا شيخه، وان دي حاجه طبيعيه لما تكون بطل، وعشان اسمك يتخلد في التاريخ لازم تعمل كده. ولما بتمشي ياتو بيقول لها كنتوا بتتكلموا في ايه كل ده؟ وقالت له انا عايز اعرف منك ايه اللي خلاك تودينا لكوفكو وكوكو. قال لها عشان لو حصل لي اي حاجه تروحوا للاتنين دول على طول. اما يوكي اللي كان قاعد بيفكر في كلام ياتو عنه ظهرت له بنت غريبه من العدم، وقالت له شكل عينك حلو يا اسمك ايه؟ والواد بقى مكسوف ومخضوض بشكل غريب. ولما ياتو جالها قالت له انا في انتظارك وفي خدمتك اول ما تنادي على اسمي بس. تاني يوم ياتو خدهم عشان يبدا يعلم يوكي، وجاب لهم حته اياكاشي صغير شبه الفار بالظبط، وقال له اني دلوقتي هعلمك تعمل حاجز بينك وبين الاياكاشي، وبدا يشرح له ازاي يعمل ده عشان يظهر قوته. وفعلا من المحاوله الاولى يوكي قدر يعمل حاجز قوي جدا بينهم وبين الاياكاشي. فهيوري كانت معجبه جدا باللي حصل، ولما سالت ياتو هل تقدر تتعلم زي الحاجز ده قال لها ان الاسلحه السحريه بس هي اللي تقدر تعمل كده. وكان مستغرب جدا من قوه يوكي بالرغم من انه لسه مبتدئ. فلما هيوري سالته عن البنت بتاعت البحيره قال لها تقدري تقولي عليها كده صديقه بس من نوع خاص. وبعد ما قال الكلمه دي قالت له انسى ان يوكي يعيش معاك، ده انت بتاع بنات ومقضيها لعب بديلك، وكل شويه واحده جديده تظهر وشكلهم مش هيخلصوا. وفضلوا هما الاتنين يتخانقوا على يوكي وهيعيش مع مين فيهم. ولما سابوا القرار ليوكي كان اختياره سريع ومن غير حتى تفكير، ومشي مع هيوري وسابوا ياتو زي الكلب لوحده. وفعلا خدت الواد ورجعوا البيت، والواد بقى مبهور من اللي عينيه بتشوفه، وقال لها انت اكيد من عيله غنيه جدا، وخدته عشان يبات في اوضه اخوها الكبير. والواد اخيرا لقى حياه ادميه بدل القرف اللي كان عايشه مع ياتو ده. ولما ابوها وامها رجعوا البيت لقت ياتو داخل معاهم ومفيش حد شايفه فيهم، وبقى عمال يشرب وياكل ولا كأنه في بيت أمه، فخرجته بره البيت.
وقالت له انت ايه اللي جابك هنا يا عم الزفت انت كمان؟ وقال لها جيت عشان اطمن على يوكي. والبنت مش مصدقاه وفاكراه بيقول اي كلام، لكن الحقيقه مش كده تماما. ونياته قال لنفسه ان لازم افضل حواليه عشان احميه، وخاصه انه عارف كويس ان يوكي بيخاف من الضلمه لانها منبع الاياكاشي. وفعلا وقت النوم هيوري لقت يوكي داخل الاوضه عليها وبيقول لها انا اسف اني صحيتك، لكن ابوكي قفل نور الاوضه اللي انا فيها وانا الصراحه كده بخاف من الضلمه. فقالت له خلاص تعالى نام جنبي عشان تعرف تنام. وفعلا خدته ينام جنبها، لكن في نص الليل اتفزع لما لقى ياتو جنبه هو كمان، وخده بره وقال له مش عيب عليك تنام جنب البنت كده يا قليل الادب انت؟ قال له يا عم وربنا هي اللي قالت لي، وفكك مني بقى عشان اتخمد، وروح شوف سلاحك التاني اللي ظهر فجأة ده. وفي الوقت ده بنشوف واحدة من الابطال في نص المدينة راكبة اسد وعمالة تقتل في اي اياكاشي يقابلها بسهولة ومهارة مش طبيعية، وشكل المدينة مليانة ابطال، وعشان ياتو يظهر بينهم محتاج معجزة. وتاني يوم هيوري بتاخد يوكي عشان ينزلوا يشتروا شوية حاجات، فلما بيعجبوا سكيت بورد بتقول له استنى وانا هجيبها لك. قال لها مش محتاج استني، انا كده كده محدش شايفني دلوقتي، فايه المانع اخدها وابقى ارجعها بعدين. فهزقته وقالت له انك كده حرامي وقذر. ولما خدتها ترجعها بصت عليه لقيته اتبخر، وده بالظبط اللي ياتو كان متاكد انه هيحصل، وكل اللي نفسه فيه يوري تاخد بالها منه، لان السلاح السحري في يوم من الايام كان بشري عادي، وان كل اللي جواه من طمع وحقد وكل ما شابه من الحاجات الوحشه بيفضل موجود، وان كل مره يوكي بيحاول يعمل فيها حاجه غلط ياتو بيحس بيه. عشان كده يا هيوري عايزك تركزي في اللي هقولهولك ده، لازم تعرفي ان انا ويوكي مش بشر زيك، وان حياتنا وتفكيرنا واحساسنا مختلف تماما، وان الغلطات اللي هيرتكبها يوكي انا المسؤول عن عقابه فيها. وفي الوقت ده يوري افتكرت كلام كوفكو وكوكو عنه، وده خلاها خايفة منه اكتر واكتر. اما يوكي فكان قاعد وبيسأل نفسه هل هيوري لسه زعلانة منه ولا لأ، وفجأة اكتشف ان الدنيا بدأت تضلم وطلع يجري عشان يروح اي مكان فيه نور لانه بيترعب من الضلمة. وفجأة في نص الطريق سمع صوت بنت بتعيط، واول ما شافته جريت عليه وقالت له اخيرا حد وقف عشاني، وفضلت تقول له ان كل الناس بتتجاهلني وفي عيون غريبة بتظهر وعايزة تتكلم معايا. وفي الوقت ده عرف ان البنت دي اللي ماتت في حادثة على نفس الطريق ده، وفضلت تترجاه أرجوك ما تسيبنيش لحد ما ماما تيجي تاخدني. ففعلا خدها عشان يقعد معاها ويحاول يفهمها، وبقى كل ما النور يروح يترعب رعب مش طبيعي. وفي وسط الكلام البنت بدأت تسمع لكلام الأياكاشي، وبيكونوا بيحاولوا يسحبوها بعيد عنه، وهو خايف يقرب من الضلمة وفي نفس الوقت مش عايز يسيبها ليهم. فهيوري بتوصل وبتقول له استخدم الحاجز بسرعة، وفعلا بيستخدم الحاجز وبيفصل بينهم وبينها، لكن خلاص كان فات الأوان. البنت بقت تحت سيطرة الأياكاشي. ما تسيبنيش وقرب مني عشان الضلمة تحتوينا. الوضع خرج عن السيطرة والضلمة حاوطت يوكي من كل مكان، وقبل ما الحكاية كلها تخلص ياتو وصل ولحقوا هو وهيوري، وجه دور السيف الحاد انه يطهر الارض من شر الاياكاشي. والهجوم كان جبار من ياتو، لكن الصراع دلوقتي مختلف. يوكي رافض انه يخلص على البنت الصغيره، لكن ياتو قال له انه خلاص الوقت فات والاياكاشي اتملك من جسمها. الوضع بيزيد خطوره، الوحش بيقرب ويوكي رافض انه يخلص عليها، وده خلى ياتو مجبر انه يوريه وشه التاني، وبقوة مش طبيعية بيجبروا على تدمير الاياكاشي. وفعلا الاخبار كلها وصلت لحد، وشكل بطلنا في ناس كتير حطاه في دماغها، لكن من ساعة اللي حصل ده يبقى دايما متضايق. ومش كده وبس، ده قرر انه يسيب بيت هيوري ويمشي كمان، ونزل وقرر انه يروح المول اللي كان بيروحوا معاها، وراح ووقف قدام المحل بتاع السكيت بورد، وكل اللي بيجي في دماغه هو اجبار ياتو ليه انه يخلص على البنت. واتعصب اكتر لما افتكر تهزيق هيوري ليه عن السرقة، وفجأة ياتو حس بألم غريب وعرف ان اكيد يوكي بيعمل مصيبة. اما هيوري فقلبت الدنيا عليه وبتدور عليه في كل مكان، لحد ما فجأة شافت صحابها بتوع المدرسة وقالوا لها مش المفروض تكوني بتذاكري دلوقتي عشان الامتحانات، على الاقل تعوضي الاوقات اللي بتناميها على نفسك في المدرسة دي. قالت لهم اسمعوني بس ومش وقته الكلام ده، محدش فيكم شاف عيل صغير كده عدى من شوية؟ فالعيال اول ما سمعوا الكلام ده اقتنعوا انه حبيبها، ومن غير تفكير في لحظات تليفوناتهم كانت بتتصل بأمها وفضحوا اللي جابوها، وبمنتهى البراءة سلموا عليها ومشيوا. اما هيوري فكان نفسها تعرفهم على ياتو ويوكي، لكن قالت انا نفسي معرفش ياتو كويس عشان اعرفه عليهم. وفي الوقت ده يوكي كان واخد السكيت بورد اللي سرقها وعمال يلعب لحد ما ياتو وقفه وقال له صباح الفل يا ابو الاسلحه كلها، جايب بقى السكيت بورد الحلوه دي منين وازاي؟ فالواد ما لقاش حاجه يقولها، فقال له هيوري اللي جابتها لي. ولسوء حظه هيوري هي كمان وصلت، لكن لما ياتو سالها اتضايقت انه سرقها بعد ما حذرته، لكن قالت له ان انا فعلا اللي جبتها له. ومع ذلك ياتو عارف ومتاكد
اتأكد ان الاتنين بيكذبوا، لكن خرج من الموضوع وقال لهم ان الغروب ده يعتبر حاجز، وان البشر كلهم بيستخبوا من الضلمة وبيرجعوا بيوتهم. اما كائنات العالم التاني فبتظهر بشرها في وقت الضلمة دي، وفي وقت ما الاتنين دول عايشين موجود اللي زينا بين العالمين وبيعانوا معاناة النوعين التانيين. وفجأة ظهرت البطلة الغريبة دي وحاولت تهجم عليهم، لكن ياتو لحقهم وقال لهيوري ما تتكلمش. والبنت الغريبة دي قالت له أخيرا لقيتك يا عرة الأبطال، فقال لها عاش من شافك يا بيشا. فيوكي قال له مين بنت المجنونة دي؟ قال له دي يا سيدي بيشا، واحدة من أخطر الأبطال في العالم ده، وحصل بينا شوية مشاكل زمان وتقريبا جاية تخلص عليا وممكن تخلص عليك انت كمان. وفجأة بتبدأ الهجوم عليه، وياتو بياخد يوكي وبيفتح على الرابع. أما هيوري فمش عارفة تتصرف ازاي وحاسة ان الاتنين خلاص هيموتوا. أما بيشا حالفة ما تسيبه في حاله، واستخدمت سلاحها السحري عشان تحدد مكانه، وشكلها ناوية تعمل له كمين وتغفله تغفيلة ما يقومش منها تاني. ولكن قدر انه يلاقي مكان يستخبى فيه اخيرا، ولما وقف اكتشف انه اتصاب من الهجوم بتاعها. وبدأت الخناقة تبقى بينه وبين يوكي، لأن ياتو حس إنه خايف لأن حتى مشاعره بيحسها. فيوكي قال له إن مش عايز أدخل في قتال ضد الست دي أو غيرها حتى. فياتو قال له ده أنت سلاح عرة، يا بخت بيشا اللي كل حاجة معاها، حتى الأسد سلاحها السحري قوي بمعنى الكلمة. وفجأة ياتو خرج من المكان اللي مستخبي فيه وقال له أنا ما اتعلمتش أستخبى وإننا لازم نواجه. وفعلا خرج وبدأ الهجوم بينهم بقوة مش طبيعية، وفعلا قدرت إنها تمسك رجله. وقبل ما تخلص عليه قسم الطلقة نصين بمهارة مش عادية، وحاول انه يخلص على سلاحها السحري لكن لحقت نفسها وقالت له يا كلب، عايز تقتل سلاحي السحري زي ما عملت زمان. وفجأة خرجت سلاحها التاني وبدأت تهجم عليه، ولولا حظه انه قدر يهرب منها قبل ما يكون جثة. اما هيوري فكانت وصلت لكوفكو وكانت بتستنجد بيها وبتقول لها انه واقع في مشكله كبيره، وقال لها قلت لك ان اخطر مما انت فاكره ما صدقتنيش، وان الطار اللي بينهم ده من زمان جدا، لان السلاح السحري اللي ياتو خلص عليه هو السلاح بتاع بيشا. ونصيحه ليكي خليكي بره الموضوع ده لانه اكبر مما تتخيلي. لكن هيوري مصممه انهم يساعدوه وبتفضل تتحايل عليهم لحد ما كوفكو بتوافق، وبيستغربوا في الوقت ده لما بيشوفوا ديلها وبيبقى اول مره يعرفوا انها نص بشريه. اما هي فبتقدر تكتشف ان عندها مميزات هي كمان وبتحاول تستخدمها، وفعلا بتقدر تحدد مكان ياتو. اما يوكي فكان بيلوم ياتو على اللي بيعمله، هو بيقول له انا بقيت مرعوب منك لاني خلاص بقيت حاسس اني لو عملت اي حاجه تزعلك هتقتلني من غير ما تتردد. وبيفضلوا هما الاتنين يتخانقوا لحد ما فجاه بيحصل عليهم هجوم جبار بيطير يوكي. واصحى للكلام عشان بيشا وصلت. فياتو بيستدعي يوكي وبيقول لها شكلك مش ناويه تجيبيها البر، فبتقول له انجز عشان انا مش جايه اتكلم وهخلص عليك دلوقتي، واحنا خلاص قدام خطوات من معركه بين قوتين ملهمش حدود. ولو وصلت لحد هنا عايزك تنزل تعمل لايك وسبسكرايب، يلا بينا نكمل. لكن قبل ما تبدأ كوفكو بتكون وصلت، وبنت المجنونة عملت ثقب بينهم خرج منه طاقة غريبة بشكل مش طبيعي، وبقى بيخرج منه كميات اياكاشي مش طبيعية. وفجأة الأسد بتاع بيشا هجم على ياتو، لكن البنت الغريبة بتاعت البحيرة أمرته إنه يسيبه بشكل غريب. اما بيشا مصممه انها تخلص عليه، بس الوضع خطر واسلحتها كلها هتتدمر لو فضلت في المكان ده، وهي اللي في دماغها. ولكن السلاح بتاعها قال لها انك لو عايزه تموتي ادخلي ومحدش فينا هيساعدك. وده خلى بيشا ترجع في كلامها وقالت له اني هسيبك النهارده بس خليك مستعد عشان هيجي اليوم اللي هموتك فيه. ولما بيرجعوا كل واحد بيبقى فيه اللي مكفيه، حتى ياتو مش عارف يطهر الجرح بتاعه وحس ان خلاص هو ويوكي مش هيقدروا يتأقلموا مع بعض. فظهرت البنت الغريبة دي تاني وقالت له ما تبقاش محبط كده وافتكر ان نورا دايما معاك. اما بيشا قاعدة على اخرها بسبب انها سابت ياتو يمشي. ولما السلاح بتاعها وصل وكان بيديها تقرير عن الاياكاشي اللي هرب وقت المعركه دي، لكن كل اللي كان فارق معاها مكان ياتو. فالسلاح بتاعها قال لها انا شايف انك غلطانه وانتي بطله والمفروض يكون عندك مسؤوليه اكبر من كده، وان غضبك الشخصي ومصلحتك الشخصيه ما ينفعش تكون على حساب البشر اللي الاياكاشي هيدمرهم لو سبناه بالشكل ده. فبتقول له خلاص يا عم الزفت انت كمان هخلص لك الموضوع، وبتقوم تستدعي كل اسلحتها وبتجهز للاباده. اما هيوري لما جت تدخل اكل ليوكي اتفزعت لما لقت ياتو جوه وقال لها ان يوكي هرب واني خلاص زهقت من التدوير عليه. فالبنت طلعت تجري على قصر البطل تنجن، واول لما راحت لقت تنجن في وشها، فسالته عن يوكي لو موجود او شافه في اي حته. قال لها الواد الصغير ده جالي الصبح وكان عايز يشتغل معايا، وانه قال له انه ما بقاش طايق يعيش اكتر كده مع ياتو، لكن انا رفضت لما قال لي كده لان في الحاله دي هيبقى نورا وحياته هتبقى سيئه جدا كسلاح سحري. فالبت قالت له هو نورا ده مش اسم؟ قال لها لا يا ستي ولا اسم ولا حاجه، ونورا دي
تعتبر جزء خاص وقذر من حياة البطل، والمختلف فيها إنها بيكون ليها أكتر من بطل يحكمها، والموضوع بالظبط عامل زي الحياة عند البشر. فتخيلي كده إحساس أبوكي لو بقى عندك أكتر من أب. عشان كده نورا في الحياة بين العالمين وصمة عار، وإن مهمتهم الوحيدة إنهم بيساعدوا الأبطال في المهام السرية اللي مش بيدوها للأسلحة بتاعتهم. فهيوري حست بإحباط شديد إنها ما لقتش يوكي، وما بقتش عارفة تلاقيه فين ابن الجزمة ده، لحد ما فجأة شافت بيشا وحاولت إنها تهرب قبل ما تشوفها، لكن لقت السلاح بتاعها واقف وراها وقال لها كنت عارف إنك بتشوفينا، واتأكدت دلوقتي إنك نص بشرية. فلما حاولت تهرب استخدم قوة غامضة خلاها واقفة في مكانها ومش قادرة إنها تتحرك، واللمة حلوت بوصول بيشا هي كمان. أما هيوري فكانت بتتمنى الأرض تتشق وتبلعها وخلاص هتموت من الرعب. حسن حظها إن بيشا مش شايفاها، ولما بيشا مشيت السلاح بتاعها فك قيود هيوري وقالت له انت عرفتني منين وازاي عارف اسمي وكل ده. قال لها اسف بس تقريبا سرقت بطاقتك بالغلط. فقالت له انا مستغربه انت ليه ساعدتني مع انك بتكره ياتو. قال لها مين قالك كده؟ صحيح ان ياتو عدو لينا لكن انا مدين ليه بحاجات كتير جدا. وقال لها صحيح طمنيني عليه لاني شفت عنده اصابه ودي مش بسبب ضربه او حاجه، وان دي بسبب الغلطات اللي بيرتكبها يوكي وانه لازم يتخلص منه في اسرع وقت. فالبنت قعدت تدافع عنه لكن قال لها انه لو فضل معاه هيدمر جسم ياتو تماما. وقال لها انا كل اللي عايزه طلب واحد بس، انك تساعدي ياتو لان يوكي لو فضل معاه هيكون السبب في موته. اما ياتو فخد يوكي معاه عشان جالهم مهمه والواد كان هيتجلط، يعني ابقى سلاح وعندي قوه تخليني اشتغل في سوبر ماركت. وفجاه دخلت عليهم كوفكو وكوكو، فياتو مسك فيها وقال لها اياكي تدخلي، هي ناقصه فقر، ده انت بنت نحس بصحيح. وفضلوا يتخانقوا لحد ما هيوري وصلت، ولما هيوري راحت عشان تطمن على ياتو لقيته تعبان بشكل مش طبيعي. وفجأة بص ليوكي اللي مصايبه مش بتخلص، ولما شك فيه انه سرق فلوس قال له كمان فاكرني حرامي. ولما طلع يجري عشان يهرب وقعت منه الفلوس اللي كان سارقها فعلا، وما قدرش انه يواجه حد فيهم وهرب في ساعتها. اما ياتو فقبل عرض الشغل اللي كوكو عرضه عليه، ولما راح عشان يجيب يوكي ويبدأ شغل يوري راحت وراه وكانت عايزة تقول له فك الرابط اللي بينه وبين يوكي عشان ما يموتش، لكن اترددت انها تقول له وقربت من ياتو وقالت له انا شايفه انك لازم تتكلم مع يوكي وتعامله كشخص مش مجرد سلاح. وفجأة ياتو حس ان يوكي بيحس احساس وحش، وفعلا نورا القذرة كانت بتلعب بدماغه وعمالة تقول له انك فاشل وضعيف وملكش اي قيمة وانك هتفضل لوحدك لحد ما تموت لانك عديم الفايدة. لكن في الوقت المناسب ياتو وصل ورفض مساعدتها لما عرضت عليه، واستدعى قوة السيف عشان يخلص بيها على الاياكاشي اللي موجود. وفعلا هجم على الاياكاشي لكن ما قدرش انه يخلص عليها، والوضع زاد صعوبة مع هجوم الوحش اللي ياتو ما قدرش يتصدى ليه، والجروح بقت في كل مكان في جسمه. وفي المحاولة التانية للهجوم فعلا قدر انه يدمره، وده خلى نورا تحبط لان في الحالة دي مش هيلجأ ليها. وظهر فجأة جنبها شخص غريب وقال لها اكيد رفضك تاني وانه ما يستاهلش السمعة اللي عاش بيها طول العمر ده. اما ياتو فخد يوكي ومشي، وطول الليل فضلت هيوري تفكر في كلام السلاح بتاع بيشا وما بقتش عارفة تتصرف ازاي. حتى وهي في المدرسة مش قادرة تفكر في اي حاجة غير كلامه والحاجات اللي يوكي بيعملها، لحد ما لقيتهم هما الاتنين واقفين وراها في الحمام وضربتهم لحد ما طلعت عين ابوهم وقعدوا يقنعوها انهم هنا في شغل. وفعلا طلعوا جايين لواد تالت قاعد في حمام البنات هو كمان، وبعد ما خد اللي فيه النصيب قال لها فهميني بس، انا منابو معاكم في المدرسه لكن انا مستخبي هنا بسبب الناس اللي بتتنمر عليا. قالت له ادام كده خلاص ما تزعلش مني وحقك عليا يا عم. فلما فضل يقول لها حقكم عليا بس انا ما بقتش عارف اعمل ايه ولا ايه مع الناس، فهيوري قالت له انا حاسه بيك كويس لاني كمان في سنك وعايشه نفس المعاناه دي مع الطلاب اللي معانا. فياتو قال لي يوكي شكلك انت كمان زيه وكنت بتاخد على دماغك زمان. فالواد اتضايق منه وقال له والله ما قاعد لك فيها. ولما مشي ياتو قال لهم الواد ده طلع عصبي لكن انت كمان يا منابو لازم تبقى زيه وتلاقي حاجه تخرج غضبك فيها. فقال له يعني المفروض اعمل ايه بالظبط؟ قرب منه واداله حاجه وقال له سر. فلما نزل هيوري قالت له انت ازاي تديله حاجه زي كده؟ ما كنت كسرت الرابط بينه وبين العيال اللي بتتنمر عليه دي ولا حاجه؟ فقال لها هو ده اللي اقدر اعمله دلوقتي، وكمان انت ضربتيني جامد والصراحه انا مش قادر وعايز اريح شويه. اما يوكي فقعد خلاص هيتجلط وقال اني لازم الاقي حل وان ابن الجزمه ده طول ما انا السلاح بتاعه مش هيسيبني. فقرر انه يفك عن نفسه شويه وياخد لفه في المدرسه. ولما وصل فصل من الفصول بقى مستغرب الحاجات اللي بيشوفها لانها ما كانتش موجوده على ايامه، وقعد يعمل زي ما اتعلم في المدرسه. ده حتى لقى امتحان وقعد يحل فيه لحد ما جاوب. وفجأة لقى العيال راجعة الفصل فاستخبى منهم لحد ما ضمن ان محدش شايفه، وبدأ يطلع يتفرج على العيال.
ويشوف الحياة بتاعتهم ماشية ازاي، وبقى معجب جدا بالحاجات الجديدة اللي ظهرت في الحياة بعد ما اختفى، وحس ان وجود صحاب ليه ده حاجة حلوة. اما منابو افكار بدأت تلعب في دماغه، والاياكاشي لقى شخص ضعيف جديد يتحكم فيه. لكن خلونا نروح دلوقتي للعبيطة كوفكو اللي كانت قاعدة في امان الله، وفجأة بيشا دخلت عليهم، ومش هي لوحدها، ده هي والحبايب كلهم متجمعين، لكن طلعت جايه في مصلحه في الاخر. ولما الاسلحه الجديده بدات تسال عن اللي بيحصل، قالوا لها ان بيشا بتيجي لكوفكو كل فتره عشان تساعدها في شغلها، لان كوفكو عندها قدره في معرفه اماكن خروج الاياكاشي كل فتره، او تقدروا تقولوا انها هي اللي بتفتح لها البوابه. فوسط الشغل بيشا بتقول لها امال بصحيح ما قلتيش قبل كده يعني انك تعرفي ياتو؟ فقالت لها ما جاتش فرصه يعني. فبيشا قالت لها اوعي تكوني كل النقط اللي محدداها دي قصده تعمليها عشان تبعديني عنه. قالت لها الصراحه لا، لكن لو فكرتي تقربي منه وعد مني هقف في وشك. وبعد الكلمتين دول بيشا قررت تمشي. ولما مشيت كوكو كان فرحان بكوفكو على الاخر، وقال لها اما عليكي شويه تهديد ما لهمش مثيل بصحيح، لكن قالت له ان الصراحه قلقانه على ياتو، حتى هيوري قلقانه عليه. ولما راحت عشان تشوفه وتطمن عايش ولا ميت ولا ايه بالظبط، كان نايم وقام مفزوع. قالت له ما تفهمنيش غلط، بس انا كنت بطمن عليك. ولما قام بدأوا يتكلموا عن يوكي، وقال لها انه في سن خطر، والمشكله انه هيفضل ثابت على السن ده دايما. وقبل ما يكملوا كلامهم شافوا عاصفة من وجود اياكاشي في المكان، وفعلا كان سبب العاصفة هو منابو اللي جات قدامه الفرصة عشان ياخد حق السنين اللي كان بيعاني فيها. الاياكاشي سيطر على مخه بمعنى الكلمة، خد حقك منه وما تسيبهوش يعدي، خلص عليه وانتقم من كل لحظة عانيت فيها. فعلا منابو استجاب وقرر يخلص عليه، وكل خطوة بياخدها ناحيته كانت انتصار بيكبر جواه. وقبل ما يخلص عليه افتكر كلام ياتو ليه، وفجأة الأياكاشي اتبخر، سلاحه وقع وفقد السيطرة على نفسه. فهيوري جريت عشان تلحقه وتهون عليه. حتى ياتو قال له كويس انك افتكرت كلامي ووقفت نفسك في الوقت المناسب. ونزل وقال له من النهارده دور على صاحب واحد بس يفهمك ويكون معاك. وفعلا ياتو قدر يحمي واحد من شر نفسه وخلاه يبدأ صفحة جديدة. وفجأة ياتو بدأ يحس بتعب شديد، وده لأن خلاص يوكي فقد منطق عدم وجوده في الحياة. أنا ليه ماليش صحاب زي دول؟ استنوني وخدوني معاكم، محدش يسيبني ويمشي. الغضب اتملك من روح فقدت الامل من فتره كبيره، وقام وبدا يفرغ غضبه بابشع الطرق. اما ياتو فالجروح السحريه بتزيد في جسمه بشكل مش طبيعي، وهيوري عايزه تنقذه باي طريقه، وافتكرت كلامه وان لو حصل اي حاجه تروح لكوفكو. وفعلا خدته عشان توديه باسرع وقت. ولما يوكي شافهم كانت هيوري كمان انتقل لها عدوة الجروح السحرية، قالت له ان كل ما بتعمل حاجة غلط ياتو بيعاني نفس المعاناة دي. ولما وصلوا لكوفكو خرج لهم كوكو وشاف المنظر ده واترعب على البطل بتاعه، وعمل بينهم حاجز ما بقوش قادرين يعدوه. وشكل نهاية بطلنا بتقرب والوضع هيزيد سوء بسرعة، لكن هيوري بتحاول وبتترجاهم انهم يساعدوا ياتو باي طريقه. فلما كوكو بيسمح ليها انها تدخل، كوفكو بتاخدها عشان تطهر لها الجروح دي. ولما طلبت منها تساعد ياتو، كوفكو قالت لها ان الوقت خلاص فات، وان ياتو دلوقتي بيتعاقب بسبب يوكي. فلما سالت كوكو عن معنى الكلام ده، قال لها ان انتشار الجروح السحريه في جسم ياتو عدى كل الحدود، وان الحل الوحيد هو التقنيه، وده بيتطلب وجود 3 اسلحه سحريه عشان ينفع يتعمل. واني هروح احاول اطلب المساعده من اي حد يمكن يكون فيه امل. وفعلا كوكو بيتحرك عشان يلحق يتصرف. ولما بيوصل قصر تنجن وبيطلب منه المساعده، فالاسلحه السحريه بتاعته كلها بترفض تقريبا، لانهم عارفين تماما مدى خطوره العمليه دي، وان في اسلحه كتير ماتت لما ساعدوا في عمليات بالشكل ده. لكن من وسطهم كلهم خرجت تومو، وقالت له اني هساعده لو البطل بتاعي اذن ليا. وفعلا بيوافق وكوكو بيشكره، وبيكون لسه باقيلنا سلاح كمان. وبيبدا يلف على اماكن الابطال واحد ورا التاني، ومن مكان لمكان بيلاقي رفض مستمر بشكل مش طبيعي. فلما بيتكلم كوفكو وبتسأله عن اللي بيحصل، يقول لها ان تقريبا مفيش امل، وان خلاص لو الصبح طلع علينا ياتو هيموت. واول ما هيوري بتسمع الكلمتين دول بتقرر تتصرف، وبالرغم من انها كانت عايزه تروح لنورا، لكن عارفه انها هتقتل يوكي لو عرفت. وخدت اصعب قرار في حياتها تقريبا في الوقت ده، وقررت تروح مقر بيشا عشان تستنجد بالسلاح بتاعها اللي اسمه كازوما. وبتفضل تنادي عليه، وبتدخل له بنت وهو في اجتماع، وبتقول له ان في بنت بتنادي عليك بره، لكن ما كانش قادر يتصرف او حتى يسيب الاجتماع ويمشي. اما كوفكو خلاص فقدت الامل. ارجوك اتصرف يا كوكو، انا مش عايزاه يموت. اما يوكي فما عندوش اي احساس ولا دم. ومع وصول كازوما الغير متوقع تماما، قال له انت رايح فين يا عرة الاسلحه، وسايب البطل بتاعك بيعاني بسببك. وراح عشان يطمن على حاله ياتو، وكان المنظر مرعب حرفيا. وقال لهم اعتقد ان الوضع هيكون اصعب مما تخيلت بكتير. فقال لي يوكي انت عملت فيه ايه؟ الله يخرب بيت امك. قال له يا عم وانا مال امي، انا ما جيتش جنبه اساسا. فقال له طب اقلع هدومك كده عشان اتاكد من حاجه بس. واول ما قلع كانت صدمه بمعنى الكلمه. الواد ظهره كله بقى عباره عن مبنى اياكاشي بشكل مرعب،
واول ما شاف اللي على ظهره بقى مفزوع ومش فاهم اللي بيحصل، وكل الاسلحه اتلمت حواليه عشان تعمل له تطهير من اللي هو فيه ده. وفعلا بدا يتحوط ب3 حواجز سحريه من كل اتجاه، الطاقه اللي خارجه منها ملهاش وصف ولا حدود. الواد بيصرخ من الالم ومش قادر انه يتحمل، وهيوري خايفه عليه يموت من الالم، لكن كوفكو بتقول لها مفيش حل غير انه يستحمل. والواد بقى بيحاول يخرج وبيصرخ من الالم، لكن الحل الوحيد عشان يتطهر انه يعترف بكل حاجه عملها. والواد بقى كانه مسعور رافض يعترف باللي عمله، وبدا يخرج من جسمه اجنحه غريبه وبيتحول لاياكاشي تدريجيا. وكان الحل الوحيد انهم يزودوا قوه الحاجز، واللي كان بيزيد معاها هو صوت صرخات الالم والمعاناه بتاعت يوكي. وكل ما الوضع بيزيد سوء ياتو بيعاني اكتر معاه، ويوكي خلاص بيجيب اخره. ايوه انا شخص قذر، انا سرقت وكسرت وعملت كل حاجه قذره في الدنيا، لكن ده لاننا مجرد اموات او اشباه ليهم. والناس اللي عايشه الحياه الطبيعيه عندهم كل حاجه، صحاب والعاب واماكن كتير للمرح وكل اللي نفسهم فيه، لكن انا واللي زيي مش مكتوب لينا اي حاجه من دي. انا شخص وحيد وماليش اي حد ولا اي حاجه في الدنيا، ارجوكم افهموني. انا بعاني كل ثانيه وانا وسط ناس مش قادر اكون معاهم. انا مش ههدى غير لما كل الناس احلامها تتكسر زيي. خلاص الوضع خرج عن السيطره، وتومو مش قادره تتحمل طاقه الشر بتاعته، ومحدش فيهم قادر يستحمل اكتر من كده. والحل الوحيد انهم يخلصوا عليه، لكن ياتو رغم كل ده عايز ينقذه، وانه عاش معاه ايام كتير حلوه مش قادر ينساها، وده كان سبب كافي رغبته في انقاذه. حتى هيوري بتحاول تفوقه من اللي هو فيه، وبتقوله ان ياتو كان بيحبك بجد وكان بيعتبرك ابن ليه، وحتى لو كان بيقسى عليك فده عشان مصلحتك. اما ياتو بالرغم من انه بيطلع في الروح خلاص ضغط على نفسه وقال له عايزك تسمعني كويس، وان اديتك اسم كشخص عشان تعيش كشخص من النهارده. وفي الوقت ده طلعت قوه جباره من يوكي، والرابط اتجدد وبقت دموعه بتجري على وشه. ارجوك سامحني يا ياتو انا اسف. وبدأ يعترف بكل اخطائه واحده ورا التانيه، وبقى بيرجع لطبيعته تدريجيا، والكل بقى مبسوط وحسوا انهم نجحوا. وفعلا اللعنه اتطردت وكل حاجه رجعت زي الاول. ولما قعدوا ياتو تاسف لهم كلهم، وجاب يوكي من قفا امه وقال له تأسف لهيوري واشكرها، ولولا انها ضحت بنفسها كان زماني ميت في المدرسة. وفي الوقت ده هيوري ما قدرتش تتحكم في مشاعرها، وجريت عليهم وحضنتهم وقالت لهم اني ما بحبش حد في الدنيا دي قدكم. وبالرغم ان كل حاجة عدت على خير، لكن تقريبا كده الخير ملوش مكان بين العالمين، وفي نوايا سودا كتير عايشة وسطهم وحاطياته في دماغهم. وبعد فترة يوكي بقى شغال في المحل بتاع كوفكو كل حاجة تقريبا. فلما هيوري راحت عشان تزورهم كانت فرحانة ان اخيرا يوكي رجع لعقله وبطل تخلف. قال لها اديني بلقط رزقي، على الاقل ارجع لهم الفلوس اللي سرقتها، وكمان لاني مع بطل ما بيجيبش فلوس وحالته منيله. فكوكو قال لها صحيح يوكي كان عايز يطلب منك طلب بس مكسوف، وانه عايز كتبك القديمه كلها عشان يذاكرها. فقالت له بس كده؟ ده انا هديك كل الكتب اللي عندي. لكن اللحظه الشعريه دي كوفكو الطماعه قطعتها وقالت لهم صحيح نسيت اقول لكم ان ليا عندكم فلوس، وان هيوري طلبت مننا المساعده. ده تقريبا تكلفته 10 مليون ين. وطبعا الرقم كان صعق على مخ هيوري. لكن ياتو قال لها طب وعشان خاطري يا ست البنات مش ممكن تعملي لنا خصم كده ولا كده؟ فقالت له لو كده خلاص خليها 1,000,000 ين بس. ويا سلام على الحنيه وطيبه القلب. اما يوري هتتجلط وبتقول له مش كفايه بوظت لي حياتي وكمان بقيت مديونه في حياتي البايظه، الله يخرب بيت معرفه امك. وبعدها راحوا لتنجن عشان يشكروه على المساعده اللي قدمها. فتومو قالت له انت ايه اللي خلاك تصبر كل ده لحد ما حالتك بقت كده؟ قال لها لاني بحب يوكي وشايف مستقبل باهر لسلاح قوي زيه، وكان لازم اعمل كده عشان اديله درس يفضل فاكره طول عمره. لكن الفضل كله يرجع ليك انت والبطل بتاعك، وناس غيركم رفضوا بالفعل، لكن انتوا طلعتوا صحاب واجب وناس زي الفل. فتنجن المستفز ده قال له والله انت عيل زي الفل، لكن الحياه معاك اصعب من الحياه مع كلب جربان اعتقد. وكان في واحده من الاسلحه بتاعت تنجن مش موجوده في الوقت ده. فلما هيوري سألت عليها قالوا لها انها اتطردت من القصر لان بقى عندها جروح معديه وخفنا تأذي البطل بتاعنا. اما تومو فخدت يوكي عشان تتكلم معاه وقالت له ان اللي حصل معاك ده حاجه صعبه وكلنا عارفين احساسك، لكن اوعى تخلي احساسك يتحكم فيك لدرجه انك تبقى مؤذي للبطل بتاعك. وخد بالك لان انت دلوقتي سلاح سحري، يعني عليك مسؤوليه كبيره والمفروض تكون قدها. وبتقول له انا عايزاك تاكد لي دلوقتي انك هتحمي ياتو وما تاذيهوش ابدا. وفعلا اداها وعد انه هيكون مثال مشرف لاي سلاح سحري. اما ياتو فقرر يلجأ للبارد اللي اسمه تنجن ده عشان يساعد هيوري، وقال له انها ساعدتني وجه الوقت اني اساعدها بقى. فتنجن قال له بص يا عديم الفايده، انت اعتقد ان هيكون الحل الوحيد هو انك تقطع الروابط بينك وبينها، لان طول ما الروابط دي موجوده هتكون مركزه على العالم بتاعنا، وعمليه انفصال جسمها دي
هتفضل تتكرر وتحصل كل ما تفتكر العالم ده. اما بقى هيوري لما خلصت مدرسة، صحابها كانوا بيتكلموا عن الابطال والقصص الاسطورية بتاعتهم، وفي منهم اللي مصدق وفي اللي شايف ان كل ده عبط. وفي وسط الكلام بيجي سيرة بطل اسمه رابو، وان البطل ده بيتقال انه عنده قدرة يخفي اي شخص انت بتتمنى تخفيه. وطبعا هيوري بعد ما عاشت في الهبل ده كله تصدق الكلام ده ويصير فضولها كمان. وبعد ما خلصت راحت ليوكي عشان تديله الكتب وتبدا انها تذاكر معاه. وطبعا ياتو الحشري ما بيسيبش حاجه غير لما يتدخل فيها، وفضل يرخم عليهم. ويوكي كان عايز يديله بالجزمه وقال له اخلص بقى وروح شوف لك شغلانه، نفسي اعيش عيشه نظيفه. وتاني يوم جات لهيوري فرصه ما تتعوضش، وقررت تروح رحله مدرسيه لقصر واحد من الابطال المشهورين. واول حد جه في دماغها تكلمه كان ياتو، واللي كان مسحول هو ويوكي تنظيف بيت كلب وحاجه اخر عفانه. فلما تليفونه رن كان فاكره شغل والدنيا لعبت، لكن لقاها هيوري وبتقول له انها عايزاهم يروحوا معاها الرحله. ولما عرف انهم هيزوروا قصر تنجن ما كانش عايز يروح، لكن يوكي قال له يا ابن الفقريه استخسر فينا شويه اكل ومتعه، واجبره انه يوافق. ولما جه يوم الرحله هيوري اتشيكت وبقت 10/10 ونزلت عشان تروح مكان الرحله في كل امان، لكن شكل الامان مش مكتوب ليهم في العالم ده. ونورا والشخص الغريب اللي معاها ناويين على نية سودا لهيوري عشان يضغطوا بيها على ياتو. وفي الطريق هيوري كانت قابلت صحابها اللي كانوا متحمسين كلهم لليوم ده، وفعلا راحوا كلهم القصر وبقوا بيطلبوا امنيات كتير من البطل لحد ما لمحت ياتو في المكان. وطبعا نامت كالعاده وطلعت تجري وراه. ويوكي بيقول له طب انت فوتت علينا كده اليوم كله. قال له معلش الشغل اهم، ولسه في شويه حاجات محتاجه تتنضف ولازم نخلصها. وفجاه في الطريق طلع ليهم اياكاشي ضخم جدا، وياتو في ثواني استدعى السيف بتاعه وبقى جاهز للمعركه، وبدا يهجم على الاياكاشي عشان يخلص عليه. وبقوته المدمره الهجمه كانت كفيله انها تدمر الوحش تماما. ولما كان فاكر ان الحكايه خلصت على كده بدا يظهر كميه مرعبه من الوحوش اللي حجمها يخض، وطلب من يوكي انه ما يخافش وانه يثق في قدراته ويستغل كل قوته عشان الليله دي هتكون للتاريخ. وكل اللي بيحصل ده طلع السبب فيه الراجل الغريب اللي نورا متعاونه معاه. اما هيوري وقت ما كانت بتدور على ياتو قابلت نورا في مكان غريب، لكن الحقد والشر اللي كان في عين نورا مش طبيعي، وقالت لها ان المفروض كنت تخليه يخلص على يوكي وقت اللي حصل ده كله. وبدأ يظهر مجموعة من وحوش الأياكاشي، وكل اللي بيحصل ده طلع مجرد فخ عشان يخلصوا على هيوري. والوحوش بدأت تهجم عليها وهي بتحاول تهرب بأي طريقة. أما ياتو يحاول يخلص على الوحوش لكن عددهم بيزيد مش بيقل، والوحوش فضلت تجري ورا هيوري لحد ما حصروها وكان خلاص نهايتها محسومة. وفجأة نور الشمس طلع والضلمة انتهت والوحوش اتبخرت لحسن حظها. ولما نورا وصلت لها وقالت لها ان شكلك وانت خايفة كان احلى مما توقعت بكتير، لكن استعدي لان بطل الشر والكوارث رابو رجع، واللي جاي هيكون كله سواد على العالم كله، وان هدفه الاول والاساسي انه يخلص على ياتو، وان خلاص عصر ياتو خلص وبقى ضعيف ومش زي زمان، والهجمات زي الامطار نازله ومش بتقف، وياتو متحوط بكميه وحوش ملهاش عدد حتى بعد طلوع النهار لسه موجوده. بس على مين؟ البطل ياتو ما بيخافش ولا حتى من الجن الازرق، وفي لمح البصر قدر انه يخلص عليهم كلهم بهجمه واحده بس. وبرغم من ان الخطر خلص خلاص، لكن الخطر الحقيقي ما خلصش ولسه بيبدا. ولما اليوم خلص وهيوري كانت راجعه البيت ياتو ويوكي قابلوها في الطريق وفضلوا يتكلموا ويهزروا معاها، لكن ردها ما كانش متوقع تماما، وقالت له انت مين؟ انا معرفكش. وشكل الموضوع كبر مننا على الاخر، والغموض كل لحظه بيزيد عن اللي قبلها. ورابو بطل الكوارث والدمار رجوعه اكيد مش هيعدي بالساهل، لان اللي ماضيه كان عباره عن حروب ومعارك وبحور دم مش بتخلص. اكيد مستقبله هيبقى كله جثث وما فيهوش نقطة خير واحدة. اما بقى ياتو فخلاص هيتجنن وعمال يقول ازاي هيوري مش فاكرة حد فينا، هل هي بتمثل ولا بتتكلم بجد، وفقدت الذاكرة ولا ايه بالظبط. ولما يوكي بيحاول يهديه بيقول له انسى اني اسمع الكلام ده، واني واخد عهد على نفسي اني هرجع هيوري لحياتها الطبيعيه تاني. ونزل هو ويوكي وفضلوا يحاولوا يعيدوا المشهد القديم في دماغها، لكن البعيده حماره ومش فاكره اي حاجه، وحتى القطه اللي كانوا بيدوروا عليها في البدايه ولا فاكره انها شافتها قبل كده. وياتو يا عيني كان هيتجلط، وفضلوا يحاولوا معاها قد كده لكن مفيش اي فايده. ولما جت تمشي ياتو راح مسكها من ايديها، ولما قرب منها ضربته وقالت عليه متحرش، ورجع فضل يحاول يرسم كل حاجه حصلت عشان يفكرها بالرسم يمكن ده يجيب معاها نتيجه. لكن يوكي عمال يقول له يا ابن الله يخرب بيت ابوك انت وهي، خلينا نشوف شغلنا. بس ياتو دماغه ناشفه فوق ما اي حد يتخيل، ونزل صرف كل الفلوس اللي جمعها على ادوات الرسم عشان يعمل لها القصه كلها مرسومه. وفجاه وهم في الطريق ياتو حس بحاجه غريبه، وبنت الجزمه طلعت لهم شكلها مش ناويه تجيبها البر، فقالت له تصدق انك صعبت عليا،
ده انا بكل سهوله قدرت اسحب منها كل الذكريات اللي بينها وبينك، ودي مش اول مره حد يرميك زي الكلب كده، وانك عشت نفس احساس النسيان ده كتير قوي. فيوكي ما بقاش عارف يتصرف ازاي، لكن ياتو قال له اصبر، انا عارف القذره دي كويس وهعرف اتعامل معاها. وقال لها انجزي في ليله امك دي وقولي لي عايزه ايه بالظبط. وقالت له الصراحه انا مش عايزاك. وفجاه ظهر من العدم رابو اللي بينه وبين ياتو اكتر من عداوه. فياتو قال له عاش من شافك يا اقذر واحد في العالم كله. قال له عرفت اني وحشتك فقلت افكرك باللي فات. ونزل عليه وطلعوا سيوفهم والهجوم ما كانش عادي تماما، وكل ثانيه الهجمات بتزيد خطوره وسرعه. وياتو متاكد انه لو ما قتلش الكلب ده هيقتله ومش هيبقى في قلبه نقطه رحمه واحده. رابو مش طبيعي وقوته السحريه فوق الخيال، والحل الوحيد لياتو انه يهرب لانه لو فضل واقف هيموت. ولكن مفيش هروب من القدر، رابو لحقه وخلاص ياتو مش قادر يقاوم. ولما وقفوا في وش بعض رابو قال له يا عيني عليك، ده انت خبت خالص، افتكر زمان كنت عامل ازاي. وفعلا ياتو بدأ مخه يرجع بيه لأيام الشر والجحود، لكن قدر انه يفلت من تأثيره قبل ما يحتل مخه. وفجأة بيظهر إعصار من طاقة الأياكاش الشريرة في المدينة كلها، والناس بقت مش فاهمة اللي بيحصل بالظبط. لكن ياتو فاهم وعارف انه قدام كارثه بمعنى الكلمه، وخلاص يوكي مش قادر يستحمل يتصدى لهجمه واحده كمان. لكن رابو عمل اكتر حاجه غريبه في الدنيا، وانه وقف الهجوم وما خلصش عليه. ونورا قالت له وعد مني لو قدرت تخلص على رابو هرجع لهيوري الذاكره بتاعتها. ولما رجعوا يوكي فضل يعالج في اصاباته، والخبر بدا ينتشر بين الابطال الموجوده، وفي منهم اللي سمع عنه وفي منهم اللي ما سمعش. وتنجن بيقول لهم ان رابو ده يعتبر جاسوس، ومكان ما بيظهر يحل الخراب وبيبدا يعمل الاعمال الشريره اللي ظهر عشانها. اما كازوما قال لهم ان زي ما الابطال بتحاول تحقق امنيات الناس وتفرحهم، الا ان القذر ده بيحقق امنيات الشر بس، وان اي حد بتتمنى انك تخلص منه هو اللي بيتولى مهمه قتله او اذيته. فيوكي بيقول لهم طب شخص قذر زي ده عايز ايه من ياتو؟ فبيعرف ان في وقت معين زمان كانوا الاتنين في صف واحد قبل ما يتقلبوا على بعض، لكن ياتو قرر يمشي في طريق الخير، اما رابو الشر جزء منه وما قدرش انه ينضف. فكوفكو بتقول له عشان كده قلت لكم ان ياتو مش زي ما انتوا فاكرين تماما. اما تنجن فقال لي ياتو ده ايه مشكلتك بالظبط؟ قال له اني عايز هيوري تفتكرني. قال له لو بتحبها بجد يبقى خليها تنساك، لان طول ما هي فاكراك هتفضل تفتكر عالمنا، تتحول لواحده مننا. وفعلا ياتو خد القرار. ولما يوكي راح يقول له هنعمل ايه، ياتو قال له اعتبر اننا ما شفناش هيوري ابدا. اما رابو مستني اللحظة اللي ياتو هيرجع فيها زي زمان بفارغ الصبر. ولما يوكي رجع كان متضايق جدا من ياتو، وكان فاكر انه بيعمل كده من باب القسوة وانه مش عايز يتعب نفسه في المحاولة. اما هيوري حاسه ان الواد ياتو ده ممكن تكون كانت تعرفه قبل كده، ولما جالها اتصال من يوكي نزل قابلها واداها القصه اللي ياتو رسمها عشان يفكرها. وفعلا بدا يحكي لها القصه كامله من اولها. وفي الوقت ده ياتو جاله لسعه وعرف منها ان يوكي معاها، فقام من مكانه وقرر يروح يتصرف معاه بمعرفته. وفي نص الطريق طلعت له جلابه المصايب نورا، وقالت له انت كنت فاكر انك هتقدر تهرب مني بالسهوله دي، وان اللي معايا دي مش مجرد ذكريات هيوري، تقدر تقول كده كل حاجه حست وعاشت بيها طول عمرها، وانك لو ما جيتش لينا زي ما اتفقنا هتكون انت السبب في كل حاجة وحشة هتحس بيها البنت دي. اما يوكي ففضل يعيط وكان متضايق جدا ان هيوري مش فاكراه. فياتو قال له ما تقلقش هنرجع لها ذكرياتها، لكن لازم تبقى عارف ان المهمه دي ممكن تتسبب في تدميرك. فيوكي قام وقال له انت نسيت كلامك ولا ايه؟ وانت اللي قلت لي اثق في نفسي واكون قوي. تاني يوم راحوا لهيوري عشان يطمنوها وقالوا لها ان هنرجع لك ذاكرتك وهترجعي زي الاول كمان، لكن لازم تاخدي بالك من نفسك الفتره الجايه عشان الاوضاع كلها خطر. وفجاه بدات تعيط، ولما هدوها وجم يمشوا حاولت تمسك فيهم لكن كانوا اتبخروا. اما رابو القذر زعلان انه اتنسى وبيقول لنفسه ان زمان القصر بتاعي ده كان مليان امنيات شر ملهاش حدود، لكن خلاص دلوقتي الناس نسيتني وبقى محدش بيقرب حتى ناحيه القصر بتاعي. وفجاه بيوصل له ياتو ويوكي، والغريب ان جسم هيوري اللي من بين العالمين انتقل معاهم ومحدش فيهم بقى فاهم حاجه، وكل حاجه غريبه بمعنى الكلمه. وفجاه رابو قال له نورت مكانك القديم. اما نورا فكانت متضايقه من وجود هيوري وعايزه تخلص منها، لكن رابو قال لها ان مهمتنا محدده وكل واحد فيهم استدعى سيفه، شكلنا هنشوف مجزره بمعنى الكلمه. والهجوم كان قاسي بين الاتنين، وياتو الغل اتحكم فيه وعايز يخلص على رابو بأي طريقة، لكن بصرخة سحرية واحدة رابو جابه على الأرض، وقبل ما يقوم حبسه في بلورة مائية وما بقاش قادر انه يخرج منها. لكن هيوري ضحت بكل حاجة وسحبته من جواها عشان يعيش. ولما قام زعق لها عشان اتدخلت، بس القلب الحنين كله هو ياتو وشكرها عشان لحقته، ورجع للكلب رابو من جديد. والهجوم بينهم زاد شدة عن قبل كده بشكل مرعب، ورابو عمال يستفز فيه عشان يطلع أسوأ حاجة جواه. ولما ما لقاش فايدة قرر انه يخلص على هيوري
عشان يوصل للي هو عايزه. لكن في اخر لحظة ياتو لحقها وهربوا سوا. اما تنجن فمستغرب العاصفة اللي شايفها، ودي اول مرة تقريبا من سنين كتير تحصل عاصفة قوية بالشكل ده. حتى بيشا عمالة تقتل فيهم ومستغربة، وبتقول لكازوما انها اول مره تشوف المنظر ده، فبيقول لها شكل ده بسبب رجوع بطل الكوارث من جديد. اما ياتو خد هيوري وحاول يبعد بيها عن الهجوم على قد ما يقدر. ولما يوكي سأله ايه الحل دلوقتي، قال له انك هتاخد هيوري وتمشوا وانا هتصرف مع ابن الجزمة ده. وقبل ما يكمل كلامه رابو كان واقف فوقيهم وفي ايده كرة الذكريات بتاعت هيوري ورماها في البحيرة. ياتو حاول انه يلحقها، لكن القذر قرر يدمرها عشان يخرج كل حاجة وحشة ياتو دفنها جواه. ولما ياتو بيشوف هيوري مرمية على الارض زيها زي اي جثة، بيشيلها وبيكون الغضب بركان جواه، وبيقول لرابو طلبتها ونلتها. وبسيفه الجبار بيهجم على رابو هجمات محدش يتوقع انها تخرج من ياتو. وبالرغم ده كله رابو فرحان انه شاف الوش ده من ياتو تاني، والهجمات بينهم متتالية ومفيهاش اي رحمة، والغل والغضب مالوا قلب ياتو، والسيوف بقت هجماتها بتهز الارض. وفعلا ياتو صاب رابو، والجبلة قال له هو ده اللي انا كنت عايزه، ده الاحساس اللي وحشني من ايام ما كنا انا وانت في صف بعض. وفجأة رابو خرج منه قوة غريبة وشال القناع وقال انا رابو بطل الفساد والكوارث، وبقى بيمتص العاصفة كلها بعينه، وكأنه أكبر حاوية شر في العالم. وعينه اتغيرت وكأنه جمع كل شر العالم فيها وجاهز انه ينشره. وقال لياتو ان خلاص كده ده الوقت اللي هودعك فيه، وبدأ يهجم عليه. لكن الهجوم المرة دي كان غير اي هجوم، كل هجمة وكل حركة هدفها الاول والاخير هو قتل ياتو. وفي وسط الهجوم بتاعهم بدأ يحصل انهيارات، وحجر ضخم كان خلاص هيخلص على هيوري. لكن ياتو في اخر لحظة جري على الحجر عشان يلحق هيوري. لكن هيوري في دنيا تانية مش عارفة اي حاجة، وكأن دماغها فاضية بمعنى الكلمة. وفعلا ياتو لحق الحجر قبل ما يقع عليها وحماها بجسمه. وفجأة ياتو لقى هيوري بتفوق وقالت له اني هفضل معاك طول العمر يا ياتو. ولما فاقت ياتو كان فرحان وهيموت من الفرحة كمان. لكن الفرحة ما بتكملش طول ما البومة ده موجود هنا، وبقوته سحب هيوري عشان يخلص عليها ويرتاح منها. ورابو قال له لو ما رجعتش زي زمان هخلص لك عليها. لكن ياتو رافض وبيقول له ان اللي زمان ده خلاص دفنته. ورابو مش شايف اي حاجة غير هيوري قدامه، وهي الحاجز الوحيد، وخلاص مفيش اي حلول. ورابو مصمم انه يقتلها. ياتو بيقول ليوكي رابو اتحد مع الاياكاشي، وان الحل الوحيد عشان نفصل بينه وبينها انك تعمل حاجز قوي. ارجوك تتصرف لان انت املي الوحيد دلوقتي. وياتو لاول مره يستدعي قوه يوكي، وهو بجد متعشم فيها انها تكون عند حسن ظنه. ويا ترى ايه اللي هيحصل، وهل يوكي هيعرف ينقذ هيوري ولا ياتو هيرجع الشرير بتاع زمان؟ فلو عايز تعرف اللي هيحصل في الجزء الجاي ما تنساش تكسر زرار اللايك وتعمل اشتراك وتفعل زرار الجرس عشان الجزء التاني هيبقى ملحمي بمعنى الكلمة. اشوفكم الانمي الجاي، سلام.